السلام عليكم، كالعادة مرحبا بكم. هذا الثقة خمت عليكم وجابتكم les argenteries de coin. L'argenterie de coin هذا مخدوم bleu hêtre massif. عندي deux modèles راح ن proposer هم عليكم ان شاء الله. هاولي هذه ال argenterie هذه la finition، الله يبارك ما شاء الله. هاي لك la finition، هاي la finition تاعها، هذه راهي fermée. هذا الثقة خمت عليكم. وهذه la marque حاجة ديجاك، هذه حاجة في الشباب ديجاك، هذه حاجة في moderne. حنا ما خدموها ب l'agrément تاع l'usine، فضلناها باش تكون عندكم كما يقولوا حاجة moderne، حاجة جديدة، حاجة من اخر ما صدر. هذه table argenterie de coin هذه خدمناها لكم حاجة في bien finie وفيها design هنايا، خدموها design ب l'incision تاع الزجاج، هذا كاع l'incision. دوك نزيد نوريكم notre واسمو. راح نزيد ن proposer عليكم هذه notre argenterie de coin، هذه ثاني argenterie de coin خدموها هنايا style galbé. هاي la finition تاعها، خدموا لها 4 طاجيره تاع الزجاج لداخل، le bois hêtre، حاجة في الشباب، حاجة الله يبارك ما شاء الله. La finition هايك la finition تاعها، هاي la finition تاعها، خدموها l'avant تاعها كاع galbé، سواء في la porte صغيرة ولا في ال porte كبيرة. وهذا الثقة toujours راهي هنايا باش تخدمكم. هذا الثقة toujours هنايا، اتصلوا بينا، عيطوا لنا، كثرونا من ال j'aime، abonnez معانا، واللي خصاتو حاجة مرحبا به. كما قلنا لكم جبنا لكم هذا الموديل تاع l'argenterie. L'argenterie هذايا فيه 3 portes في bleu hêtre massif. ها la couleur تاعو، ها la finition تاعو. عندك deux portes collectives لهنايا مع بعضاهم، وعندك porte وحدها. هذه حاجة شابه فيها 1.80 متر. هذه تلصقها مع l'argenterie de coin ولا مع ال bahut، يقدروا يلصقوا مع بعضهم. عندك لهنا ثاني وين تخبي الصوالح تاوعك، انسى هذوك واش يحبوا وين يخبوا صوالحهم. Toujours هنا ثاني porte وحدها. واش راح نقول لكم، حنا هنا في اثاث ثقة، حنا هنا باش نخدموكم، نفرحوا معاكم. اتصلوا بينا، كثرونا من j'aime، abonnez معانا، وكل يوم رانا معاكم. حنا رانا نخمو فيكم ونحوسوا الانتقادات تاعكم باش نكونوا حنايا toujours نطلعوا في ال niveau ونكونوا عندكم. سلام.